تشير الحالات التالية إلى ارتفاع حرارة المحرك عن الحد الطبيعي: دخول مؤشر الحرارة في المنطقة الحمراء، أو وجود فقدان ملحوظ في قوة المحرك، تصاعد الدخان من أسفل غطاء المحرك. لتصحيح ارتفاع الحرارة، اتبع الإجراءات التالية: قم بصف السيارة في مكان آمن، اطفئ جهاز التكييف، ومن ثم اطفئ المحرك. ارفع غطاء المحرك بحذر. إذا لاحظت تصاعد البخار، تجنب فتح غطاء المحرك حتى يتلاشى البخار، لأن حجرة المحرك قد تكون ساخنة جداً. عند انخفاض درجة حرارة المحرك، قم بفحص الخراطيم والراديتر، وابحث عن أي تسربات بسائل التبريد. عند تسرب كمية كبيرة من سائل التبريد، يرجى مراجعة وكيل تويوتا على الفور. تأكد من أن مستوى سائل التبريد في الوضع الموصى به بين الخطين full مستوى الامتلاء و low مستوى منخفض. قم بإضافة سائل التبريد في حالة تدني مستوى السائل. بإمكانك استخدام الماء في حالة الطوارئ إذا لم يتوفر لديك سائل التبريد. تجنب فتح غطاء الراديتر أو غطاء خزان سائل التبريد عند ارتفاع درجة حرارة المحرك والراديتر، لأن الحرارة قد تتسبب في اندفاع بخار أو سائل التبريد، والذي قد يتسبب في إصابات أو حروق لا سمح الله. قم بإضافة سائل التبريد ببطء بعد انخفاض درجة حرارة المحرك. قد تؤدي إضافة سائل تبريد بارد إلى محرك ساخن بسرعة عالية إلى حدوث تلف بالمحرك. احتفظ بالأيدي والملابس بعيداً عن المراوح والأحزمة، والتي قد تحتبس في أحد أجزاء السيارة، مما قد يتسبب في إصابات خطيرة لا سمح الله. قم بتشغيل المحرك ونظام تكييف الهواء للتأكد من تشغيل مراوح تبريد نظام تكييف الهواء، وللبحث عن أي تسريب في سائل تبريد المحرك من الراديتر أو الخراطيم. تأكد من عمل المراوح بشكل صحيح من خلال التأكد من صوت تشغيل المروحة وتدفق الهواء. إذا صعب التأكد من ذلك، أعد تشغيل وإيقاف نظام تكييف الهواء بصورة متكررة. تجنب تلوث سائل التبريد بمادة غريبة كالرمل أو الغبار أو غيرها.